أنا بخاف من المخابرات أكثر من الله. فهذا الطفل فعلا علمني العلاقة الإيمانية الصحيحة، إنه أنا أحب الله مش ارتعب منه. هاي مشان الحرية، كان شو؟ حرية. بدري بيك سدوا حلقكم. شو الإذاعة أحسن؟ هلا اسكتوا يا اما ما بتعرفوا شو بصير فيكم. ها شو بده يصير؟ اسكتوا شباب أحسن ما يحبسونا. وين الخرج؟ على حمار. وين الحمار؟ موقوف. شو عمل؟ أكل الدستور. بدك ترفعوا الغصب عنك، ولك اقرا الجريدة، ولك المواطن خلال يرفع